الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إلقاء براميل متفجرة على أحياء درع البلد. حسبنا الله ونعم الوكيل. بردا وسلاما يا رب، يا الله، بردا وسلاما يا رب. بردا وسلاما يا رب. الله أكبر، الله أكبر. لم ينفجر بفضل الله. الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله يا رب، ألف شكر لك يا رب. الحمد لله لم ينفجر هذا البرميل.